دونك غنتكلموا على قلنا شنو غنتكلموا على شوت ليبر. بسم الله. دونك عندنا هنايا شوت ليبر، وهذاك الشوت ليبر عافاك نورمالمون غنقراوها في دو كا، يا اما شوت ليبر فيرتيكال يا اما شوت ليبر بلون شوت بارابوليك. هي كندخلوا في شوت ليبر. بمعنى شنو هي شوت ليبر؟ انا وياك دابا اليوم غنقراو غير فيرتيكال، غنقراو انا وياك اليوم غير فيرتيكال، ومن بعد نقراو انا وياك البارابوليك. شنو كناخذوا في شوت ليبر؟ لورسكو لو سوليد si le solide مالو ne se met qu'à 100 poids. إلا كان عندنا لو سوليد ne se met qu'à 100 poids كنسميو لا شوت ليبر. شحال فيها من كا في الفيرتيكال؟ هي نورمالمون بصفة عامة فيها دو كا، وفي الفيرتيكال بوحدها فيها دو كا. شكون هي؟ يا إما 100 فيتاس إنيسيال on lâche un solide، يا إما avec vitesse initiale طق طق نلوحو ان سوليد بحال هكا، يعني يعطيو اون فيتاس انيسيال طق ويمشي يوصل ان ماكسيموم كيتسمى لو سومي ويعاود يطيح. هادو بجوجهم تيتسماو شوت فيرتيكال. علاش؟ لانهم سو في فيرتيكالمون. كاين جوج وحده اخرى غنقراوها الدرس الجاي لا درس المورا. شنو هي؟ هي ملي غنلوحو السوليد هكا avec une vitesse initiale inclinée. مازال غنجي هكا وغنلوح السوليد هكا طرق ينقص ويعاود يطيح. هذا غنقراو من شوت افيك فورم. مزيان. دونك عافاك في هاد لو كور ما غنقولو حتى شي حاجه جديده، كيتسمى ابليكاسيون ديال لي لوا دو نيوتن. انت غتخدمو راسك، نورمالمون خصك تخدمو راسك، انا غنخدمو معاكم ما فيها باس، نتوما يلاه بادين سباكا. دونك اجي انا وياك ناخدو واحد ايتود كا، ناخدو هنايا لو سول، ناخدو هنايا عافاك سول، ها انت تبان معايا مزيان. ناخدو عافاك انا وياك هنايا سول، وناخدو هنايا انا وياك واحد لو سوليد ها هو. غنطلقو على لانستون تي ايكال 0 سون فيتاس انيسيال. غنطلقو انا وياك تي ايكال 0 سون فيتاس انيسيال. بطبيعة الحال هاد لو سوليد هنايا ملي غنطلقو سون فيتاس انيسيال سو مي 1500 بوا. شكون هو عندنا هنايا 1500 بوا بي. إذا البروف شي نهار زادك شي فورس أخرى باغي تسمى شوت ليبر. بحال هاد لا فورس يا إما لا فورس دي فروتمون افيك لير يا إما لا بوسي دارشيميد. جا نقراو في الدرس اللي ماشي. دونك حنا باش نديرو ليتود ديال هاد الموفمون خاصنا ان اكس، ان سول اكس. علاش؟ لأن الموفمون سي ان موفمون ريكتيلي. دونك خاصنا اكس. لا بليبار دي زاكس فيرتيكال اللي كنقراوهم هما لي زاكس او زد. تقدر تسمي الاكساد او ايكغيك ولا او اكس، ولكن لا بليبار دي زاكس فيرتيكال كيتسماو او زد. دونك في هذاك الاو زد عندنا دو بوسيبيليتي، سوا يكون ديريجي فيغ لو با ها هو، سوا يكون ديريجي فيغ لو او. حنا غنفترضوا بانه ديريجي فيغ لو با وطلقناه من لو بوان او، وعندنا زد ديريجي فيغ لو با، وعندنا هنايا لو فيكتور يونيتير كا، وطلقناه باغ اكزومبل انا وياك نفيكسيو هذا الشيء. طلقناه انا وياك ا اون ديستانس ولا à une altitude grande tâche égale par exemple 4 mètres. Donc on fait l'étude de mouvement. Sur l'étude de mouvement, fait trois composantes. Huma les grandeurs liées à la mécanique. Accélération, équation horaire de vitesse, équation horaire de mouvement. Qui تحطوا هذوما لا باز. من بعد كنقلبوا على les inconnus. هما يا اما نقلبوا على فيتيس وحنا عارفين اون ديستانس، ونقلبوا على اون ديستانس وحنا عارفين اون فيتيس. صافي هادشي اللي كاين في هاد لوك. تيقدر الاستاذ من بعد يخلق لنا حوايج اخرين ما غنشوفهم. خير نبداو. اول حاجه غنبداو شكون هي؟ سيستيم ايتوديي. دونك سيستيم ايتوديي عندنا في هاد لوكا شكون هو لو سوليد، هو لو سوليد اس. ما عندناش مشكل في هادشي ساهل. من بعد عندنا بيلون دي فورس. bilan des forces. طق طق. شحال عندنا الفورس هنايا؟ عندنا اون سول فورس شكون هي؟ هو لو بوا بي. بي لو بوا طق شكون هو؟ سي 100 بوا. 100 بوا. شنو غنكتبو هنايا؟ لا فراز الشهيرة ديالنا شكون هي؟ dans un repère terrestre supposé galiléen
Voilà, supposé galilien. Malou, on applique la deuxième loi de Newton. La deuxième loi de Newton. بمعنى أن P égale M fois AG vecteur. كنا موالفين فاش كنوصلوا لهاد ليطاب كنديروا لا بروجيكسيون. غنفكرك إلا كانت عندك اون سول فورس هنا حاول تنشرها هي الأولى. نشرها عاد دي بروجيكسيون. ملي تكون عندنا فورس وحده كنشرو عاد كنديرو بروجيكسيون. ملي تكون عندنا بزاف ديال لي فورس كنديرو بروجيكسيون عاد كنتكلموا. نشر هي بي عادي جدا كيف موالفين كنشرو بي ام فوا جي انتونسيتي دابا غنشروها ب ام فوا جي فيكتور. اش غيبقى لي عافاك هنايا ام فوا جي فيكتور فقط. لا ماس غتسامبليفي مع لا ماس مزيانين. استيتيكمون جمالية المظهر نديرو ا جي ا غوش ونديرو جي ا دروات. تيك طق طق. عافاك غنعطيك انا واحد الجملة زوينة ديما إلا كنتي في شوت ليبر. إلا كنتي في شوت ليبر ديما لي فيكتور اكسيليراسيون ايكال فيكتور جي ديما يكونوا لي زاكس كيما بغاو يكونوا تكون شوت ليبر كيما بغات تكون. فين غنبقاو نختلفوا على حساب لو سونس ديال لاكس واش ديريجي فيغ لو با ولا ديريجي فيغ لو او. تري بيان. دابا غنجي هنايا وصلنا لفين؟ وصلنا ليطاب ديال شكون؟ ديال بروجيكسيون. وصلنا لإيطاب ديال شكون؟ ديال بروجيكسيون. طق سور شكون؟ سور او زد بطبيعة الحال. عافاك كيفاش كان عندنا دو فيكتور ا بروجيتي الأ زد الأ إكس عفوا الأ جي و جي. لاكسيليراسيون ا جي ديما كتبروجتا على حساب لاكس. بحال شي واحد مثلا ولد فاس باش نقدروا نشوفو نقول عليه فاسي. واحد السيد ولد كازاوي. واحد السيد ولد سفيوي. عارفين هادشي. دونك كنبروجيتيو السيد على حساب مدينتو بلا ما نشوفوه. حتى لاكسيليراسيون كنبروجيتيوها على حساب لاكس بلا ما نشوفوها. ما تغوبريزونتيها ما والو على حساب انت فين بغيتيها. بغيتيها في او زد غتولي سميتها ا زد. بغيتيها في او ايكغيك غتولي سميتها ا ايكغيك. بغيتيها في او اكس غتولي سميتها ا اكس. ما كنغوبريزونتيوها ما والو. يعني هاد ا جي اللي عندنا هنا غنوليو سامينها ا زد ايكال. باغ كونطخ جي لا خاصنا نمشيو نرسموها. كنزيدو في الشيما ديالنا فيكتور جي. شكون هو الفيكتور جي؟ توجور فيغ لو با. هاد الجي هذا هو اللي كيطيح لي كور. طاحت لك شي حاجه راه ماشي انت اللي طيحتيها. شكون طيحها؟ جي. ضربك ماماك ولا شي حاجه صافي. دونك غتجي توجور فيغ لو با. دابا غنبروجيتيو جي مع زد كونفوندو. واخا باغاليل راه كنقولو كونفوندو. دونك خصنا نكتبو هنايا جي. اش غيبقى ليا؟ واش عندهم ميم سونس ولا لا؟ إلا كان عندهم ميم سونس غنكتبو هنايا بلوس. كان عندهم دو سونس اوبوزي غنكتبو موان. كيفاش دو سونس اوبوزي؟ بعض المرات غيكون عندنا او زد ديريجي فيغ لو او. دونك ملي غنبروجيتيو جي مع زد غنديرو موان. دونك هنا غنديرو بلوس حيت عندهم ميم سونس. مزيانين. إذا راس الخيط لقيناه. راس الخيط ا زد لقيناه. يعني غنمشيو نتبعو دابا فهاديك لا كارت اللي عندنا غنمشيو نشوفو ادغوات. عندنا لاكسيليراسيون ديفيرون دو زيرو. يعني الموفمون غيكون يونيفورممون فاريي. دونك لي دوز ايكواسيون غنلقاو دوك اللي كاينين هنا ادغوات اللي كنا كاتبين ديجا شحال هادي في لاكارت. واحد الحاجه ما تنديرهاش ما كنعطيهاش اهتمام. شكون هي؟ ليكواسيون ديفيرونسييل. بارفوا الاستاذ كيقول لك اكريغ ليكواسيون ديفيرونسييل. كتقول لي استاذ راه ما عمرك قلتي لنا لو مو ايكواسيون ديفيرونسييل. ما تقلق ما والو. شد شي غروندور من هذا حيدو وردو ديريفي غتولي سميتها ايكواسيون ديفيرونسييل. دونك انا غنديرو ليه واحد الهاشتاج ايكواسيون ديفيرونسييل. زوج با طق طق. دونك هاد لاكسيليراسيون شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا سو فورم دو ديريفي دي في زد سور جي تي كتساوي لنا جي. دونك هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسييل. علاش؟ حيت افيشات لينا لا ديريفي. إلا سولك الأستاذ على ايكواسيون ديفيرونسييل خاصك غير تافيشي فيها اون ديريفي. ديك الساعة كتبان الأستاذ إلا قالك ايكواسيون ديفيرونسييل فيريفي باغ لا فيتيس كدير دي دو فيتيس سور دي تي. وإلا قالك ايكواسيون ديفيرونسييل فيريفي باغ زد غادير ديريفي كاري. حيت لاكسيليراسيون كتساوي لا ديريفي بروميير ديال فيتيس وكتساوي لا ديريفي سكوند ديال من ديال زد. شي قريناه؟ الله يسخر هنيئا لك الله يعاود. كي غنمشيو دابا هنايا نجيما ايكواسيون كي دايره اوغير. ايكواسيون اوغير دو شكون؟ دو فيتيس. ايكواسيون اوغير دو شكون؟ دو فيتيس. كي غنديرو نكتبوها
كنبداو بلا فراز. شكون هي لا فراز؟ on sait que باش الاستاذ ما يعاقبنيش on sait que دو بوان هذاك الا زد تيساوي لنا دي في زد سور دي تي. شنو غندير دابا؟ par intégration هنا plus les conditions initiales de point. شنو غنلقاو؟ شنو هو البريميتيف ديال جي؟ يعني غنلقاو بان في زد دو تي كتساوي البريميتيف ديال جي شكون هي؟ هي نورمالمون جي فوا تي بلوس سي. و سي غنلقاوها بلي كونديسيون انيسيال لورسكو تي ايكال زيرو. انستون تي ايكال زيرو شنو غيكون كيساوي صفر؟ يعني سي هي لا فيتيس انستون تي ايكال زيرو. شنو غتولي عندنا هنايا؟ هي في زيرو زد. و بويسكو لو سوليد طلقناه سون فيتاس انيسيال يعني حتى ديك في زيرو زيرو غتكون كتساوي لنا زيرو. اش غيبقى لي هنايا؟ ان في زد دو تي كتساوي لنا جي فوا تي. زوينين؟ زوين. ما يمكنلكش تقول لي ما زوينينش حيت امور بسيطه ساهله ما عندنا فيها حتى مشكل. هاد الدرس راه عادي. زيد معايا هنايا غنمشيو دابا لفين؟ ايكواسيون كي دايره اوغير دو شكون؟ دو موفمون. زود طق. عاوتاني الفراز ديالنا الشهيره شكون هي؟ on sait que deux points ان داك في زد كيساوي ليا دي نورمالمون دي زد سور دي تي. انت مولف كنخدمو بالاكس كنا كنكتبو ا اكس كنا كنكتبو في اكس كنا كنكتبو اكس دو تي. دابا خدامين في ان اكس اللي هو زد غنكتبو ا زد غنكتبو في زد غنكتبو زد دو تي. عادي جدا. on sait que كذا par intégration plus les conditions initiales je trouve شكون ان z de t égale. دونك غنديرو البريميتيف ديال هذا شكون هي؟ هي 1 demi g fois t au carré plus z 0. علاش ما درتيش في 0 فوا t؟ لانه في 0 ايكالا 0. دونك خصنا نديرو في 0 زائد غتمشي مع تي زعما كتساوي ساو اش غيبقى لنا؟ بلوس زاد زيرو. شكون ما فهمش؟ بلاتي اللي ما فهمش غنردو للاصل. شكون هو الاصل ديال هادي؟ الاصل ديال هادي هو ان دومي شكون هو؟ ا زد فوا تي كاري زائد في زيرو زد فوا تي زائد زد زيرو. هادي حيدناها حيت عندنا في زيرو كتساوي زيرو وهادي عوضناها بجي حيت ا كتساويش كتبتهانيش. دونك هادي هي ليكواسيون اوغير دو موفمون. غيبقى ضروري خصني نمشي نقلب على زد زيرو. كنشوف لو كور منين طلقتو النهار الاول طلقناه لهاد لا بوزيسيون. فاش طلقناه لهاد لا بوزيسيون الانستون تي زيرو فين كان؟ اسقاط كان في او يعني زاد زيرو كتساوي زيرو. يعني هاد زاد زيرو بحال دابا هنايا غتساوي لنا زيرو مشات. اش غيبقى ليا عافاك؟ غتبقى ليا هنايا زد دو تي كتساوي لنا ان دومي جي فوا تي او كاري. زوج جي ا زد جي ا زد جي ا زد هاي صافي. سير الدرس لي كومبيتونس ديال الدرس ساهله خصك تلقى ليكواسيون اوغير دو موفمون ليكواسيون اوغير دو فيتيس. شنو ممكن يتبدل لك الا كان عندنا لاكس ديريجي فيغ لو او؟ شنو غتلقاو هنايا؟ موان جي. شنو غتلقاو هنايا؟ موان جي وهنا موان زان دومي جي بي كار صافي. وسير الدرس. ولا بغينا نصيفطوه للفوق بطبيعه الحال هاد لو سوليد بغينا نصيفطوه للفوق ما يمكنش نقول له تحرك بوحديتو خاصني نعطيه اون فيتيس انيسيال طق فيغ لو او. دونك هاد في زيرو ما غتبقاش كتساوي لنا زيرو. السلام عليكم. غيمشي ديك الساعه لو تاني حتى لواحد لو سومي ماكسيموم. اش غيوقع ليه هنايا؟ غيوقف السومي ديما عندنا في ايكال زيرو غيوقف عاد غيعاود يحمر. لو كان اللي خدمنا دابا سي بلوس سامبل. شنو هو؟ شدينا ان سوليد باق طلقتو تما مزيانين. لا بلوبار دي كيسيون كيتحطوا في هذا السؤال شنو هو ديتيرميني في سول في او سول. شنو هو في او سول؟ يعني لا فيتيس فاش غيكون عندنا لو سوليد توش لو سول. كاين دي زيريف تيقول لي كتساوي زيرو من حقه عرف غيقول لي شوف استاذ شوف دابا طلقنا لي مساحه من هنايا ها هي هابطه بالغالونتي طق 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 طق. كنقول له شحال هي فيتيس او سول؟ تيقول لي زيرو. تنقول له علاش؟ يقول لي انت استاذ هو اون ايكيليبر. لا حنا ما خصوش فيه حتى ولا اون ايكيليبر. راه فاش كان هو جاي راه كان عندنا ان شوك. هذاك لو شوك شحال كتساوي فيه لا فيتيس؟
القيطه فاش قاس لو سول كنحسبوه. اجيو نجاوبوا على السؤال دابا كيفاش نلقاو فيتاس او سول. جا الاستاذ بغا فيتاس او سول، مثلا تيك طق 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 بغا الفيتاس في، بغا الفيتاس او سول، نسميو فيسو. بغينا فيتاس او سول فين غنمشيو؟ équation horaire de vitesse. Je cherche une vitesse, غنمشي équation horaire de vitesse. ما تناقشني فيها. اش غنقول الاستاذ هنايا؟ on a déjà. حنا فايتين لقينا استاذ، ها هي حنا فايتين لاقينا. شنو لقينا؟ لقينا بان في زد دو تي تساوي لنا جي فوا تي. ضربنا تماما. غير هاد ليكواسيون horaire de vitesse مالها؟ راها اون جينيرال. كنا قلنا نهار الاول في الكور ديال الله. خصنا حنا نلبسوها النقطة اللي بغينا، نلبسوها البوان اللي بغينا. بغينا في ا غنديرو لنا في ا و تي ا، بغينا في بي غنديرو لنا في بي و تي بي، بغينا في سول مكاينش، ما عندناش. بغينا في سول او سول غيولي عندنا هذا في سول تيساوي لنا جي فوا تي سول. زود تقدر طيح مع استاذ زوين يقول لك بان لو كور توش لو سول ا لانستون تي كتساوي 2 سكوند. الله اسهل حاجه 10 جي 10 فوا جوج 20 ساليتي. تقدر طيح مع استاذ معكس ما يعطيكش لانستون يقول لك بانه الاقلام ا اون ديستونس كتساوي 4 متر. كتخلي هاد ليكواسيون كتسميها ايطوال وكتمشي تقلب على التيسون منين؟ من ليكواسيون اوغير دو موفمون هي اللي سميناها انا وياكم في الدرس الاول ليليميناسيون دو طون. كنخلي داك الشيء تمشي عند الاستاذ تنكتب ليه عاوتاني اون سي كو حنا فايتين لقينا استاذ لا اون ديجا تيك طاق. شنو لقينا استاذ قبيله؟ ان زد دو تي كتساوي لنا ان دومي جي فوا تي كاري. هادي اون جينيرال فين غنحطها انا وياك؟ غنحطوها انا وياك او سول دو بوان. دابا زد او سول نتكلموا على هذا. شحال هي زد في هاد البلاصه هادي؟ ما تعطينيش فالور، عطيني هي اش بلوس ولا موان؟ بلوس، حيت عندنا زد غيجي فيغ لو با، يعني لي زد اللي كاينين لتحت غيكونوا دي زد بوزيتيف. كون كان عندنا زد بادي من هنايا طالع الفوق غنعاودو زد سول باياش بناقص اش. كنرد البال لو سونس حيت هو اللي كيحدد ليا واش لا فالور بوزيتيف ولا نيجاتيف. واحد النهار غيقول لي الاستاذ ان زد بادي من هنا طالع الفوق. اذا شحال هي زد ديال هاد البلاصه؟ هي ناقص اش. اما دابا راه هي اش لان لاكس ديريجي فيغ لو با. دونك لي زد اللي كاينين لتحت كلهم سو سون دي زد بوزيتيف. تري بيان. او سول غيولي عندنا هنايا زد سول تساوي لنا ان دومي جي تي سول او كاري. زد سول شكون هو اش كيساوي لنا ان دومي جي تي سول او كاري. غنجبدو هنايا شكون؟ تي سول. شنو غنلقاوها؟ هي جوج اش سور جي راسين كاري. من بعد جو رومبلاس هنا صافي. من بعد جو رومبلاس هنايا ديك ايطوال اللي قبيله شنو غتولي عندنا؟ غيولي عندك هنايا فاك في سول تيساوي لنا ايش؟ جي راسين كاري ديال شكون؟ ديال جوج اش سور جي. زود بغيت ندخل جي لداخل دخلها. ها هي تخرج كاع فاك هنايا في سول كتساوي لنا شكون؟ جوج جي اش راسين كاري. حيت غندخلو هنا باو كاري بغيت تختزل مع وحده ويبقى لك هادشي صافي. وكذا هو الدرس الاول. الشيء الاخر انت كتكيف معاه، انت كتتاقلم معاه. ابليكاسيون فقط نجيبو هنا دابا انا وياك الصور هي هذه. اسمعي مزيان. نجيبو عافاك هنا دابا زاد فيغ لو او. ها هو عندنا او هو هذا، عندنا الصور هي هذه، وعندنا واحد لو سولي غنطلقوه من هنايا. غنطلقوه من هنايا يعني بعيد من هنايا، بعيد من او. اسمعي مزيان. بعيد من او ديستونس بوتي اش كتساوي 2 متر. بوتي اش كتساوي 2 متر. بغينا نلوحو الفوق. نقدروا نلوحو الفوق. خصنا ليه اون فيتاس انيسيال. نقدروا نغوبريزونتيوها. غتكون غوبريزونتي فيغ لو او. سانتيم ديال هادشي. وشكون هي فاك هادي اللي عندنا هنايا؟ سي فازير. شحال بقى المسولي؟ غيطلع حتى لواحد شكون؟ حتى لواحد صومي. ها هو. من بعد غيعاود يهبط. ياك؟ السؤال الأول. Première question. Déterminer AZ.
سؤال ثاني. Déterminer les équations horaires. Déterminer les équations horaires. طبعا الحال شكون هما les équations horaires de vitesse et de mouvement. بين لي شرقاوي بين لي. سؤال ثلاثة. Calculer شو معايا calculer l'attitude au sommet. يلا بين لي. نمشيو حاتم. غنديرو داكشي ديال الفوق. اسمع السيستم اتش شكون هو؟ le solide S, il s'agit d'un. Bilan des forces. شكون هو؟ ها؟ Poids seulement. P. Donc عندنا هي هكاك 100 poids. Voilà. Dans un repère terrestre, galiléen, etc. On applique شكون؟ La deuxième loi de شكون؟ De Newton. شي يقول لنا ان بي فيكتور كتساوي لنا ام فوا ا جي فيكتور. اش كندير دابا؟ قلنا الا كانت عندنا اون سول فورس في فورس حتى المشروع نشر ليا بي شنو غتعطيك؟ غتعطيك لنا ام فوا جي فيكتور كتساوي لنا ام فوا شكون؟ فوا ا جي فيكتور. ماشى قلب شقلب اش غتعطيك هنايا؟ ا جي فيكتور كتساوي جي فيكتور. عقلتوا على هذه ديكم ديما كنلقاوها يكون لاكس فيغ لو او يكون لاكس فيغ لو با ديما كنلقاو. ملي غيتبدل لينا هو دابا ها هو باغ بروجيكسيون ولا بروجيكسيون على من؟ سور شكون؟ سور او زد. شي طق قول يا الولادي ا جي كنبروجيتيو على او زد. كيولي سميتو ا زد. هادي ما كنصدعوش راسنا فيها. جي اش كندير هنايا؟ كنجي كنصمع جي كيدير مع زد دو سونس اوبوزي. اش غتلقى هنايا؟ موان جي. زوج. هذا هو الفرق. بعدين ندوزو السؤال التالي. لي زيكواسيون غنبداو بايكواسيون اوغير دو شكون؟ دو فيتيس. هاهي اش غنديرو؟ تحركوا ولا شي الشرقاوي. On sait que monsieur Charkaoui, on sait que deux points. شنو عندنا هنايا؟ ا زد كيساوي دي في زد سور دي تي باغ شكون؟ باغ انتغراسيون بلوس لي كونديسيون انيسيال. شنو غنلقاو في زد دو تي كتساوي ايش؟ جي فوا تي بلوس في زيرو زد. شكون هي في زيرو زد؟ دابا بشويه اسمع شكون هي في زيرو زد؟ C'est la projection de V0 suivant Z. Qui est là? De même sens. Donc plus V0. عرفتي إلا كانت عندنا Z vers le bas حنا الفوق غدير moins V0. صافي كون كان عندنا ضلات vers le bas واخا V0 vers le haut. ملي غتبروجيتيها غتلقى دو سونس اوبوزي حتى هي اللي كتخضع للاصل ديال لي بروجيكسيون دير moins V0. بويسكو دابا V0 لينا بويسكو V0 de même sens que Z غنديرو بلوس شكون هي هادي؟ بلوس V0. صافيني الله يسخر هانيئا لك. جي فوا تي بلوس في زيرو شكون هو هذا؟ سي في زد دو تي. زوج اش باقي لنا دابا؟ ايكواسيون اوغير دو شكون؟ ايكواسيون زيد اوغير زيد دو موفمون. قول لي on sait que Blaise Pascal, on sait que شنو؟ VZ كيساوي ايش؟ DZ sur DT par intégration plus les conditions initiales ديما تنقولكم في خاص. اش كنلقاو هنايا؟ Z de T égale ايش؟ عافاك نسيت واحد الخطا مطبعي عادي ما تقلقش مني. سمحوا لي موان جي سامحوني. اش غنلقاو هنايا؟ moins 1 demi G T carré plus V0 fois T plus Z0.
شكون هو زد زيرو؟ هو زد على انستون تي زيرو. فين كانت نوصلوا على انستون تي زيرو؟ كان هنا خرج ديال طق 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 تحتي هنا. شحال بعيده من او؟ اش. شنو غنكتبوا انا وياك هنايا؟ اش. جو تيرمين زد دو تي كيساوي موان ان دومي جي تي كاري بلس في زيرو دي بلس اش. دونك هذه ايكواسيون اورير دو موفمون. سؤال دابا لا كيسيون نيميرو 3 calcul latitude فين غنمشيو نورمالمون ايكواسيون اورير دو موفمون حيت انا فين لاتيتود زد لاتيتود غتبقى هي ايكواسيون اورير دو موفمون. اش غنقول استاذ؟ اون ا ديجا زد دو تي كتساوي موان ان دومي جي تي كاري بلس في زيرو تي بلس اش، ولكن غنكتبو هنايا شكون؟ او سول، عفوا سامحوني، او سومي، او سومي، حيت حنا كنقلبو على اتيتود او سومي دو بوان. شنو غيولي عندك هنايا؟ شنو غيولي عندك هنايا؟ غيولي عندك زيت السومي اللي كنقلبو عليه، زيت السومي اللي كنقلبو عليه شكون هو؟ موان جي سور دو تي سومي كاري بلس في زيرو، في زيرو شكون؟ تي سومي بلس اش. واش نقدروا نحسبوا هادشي؟ واش نقدروا نحسبوا هادشي؟ واش نقدر نحسب هادشي؟ عندنا مشكل فاياش في تي سومي، منين غنجيبو؟ من في سومي. غنمشي عاوتاني هنايا اون سي كو ولا اون ا ديجا، اون ا ديجا شنو اون ا ديجا؟ ان في زد دو تي كتساوي شنو لقيناها؟ موان جي فوا تي بلس في زيرو. غنحطها فين؟ غنحطها او سومي. عافاك غير او سومي، ما تنساش بان لا فيتاس كتساوي لنا في سومي كتساوي لنا شكون؟ صفر. عقل، لان ملي غيوصل السومي غيوقف عاد غيعاود يهبط، دونك في سومي كتساوي صفر. حطها لينا في سومي، اش غيولي عندك هنايا؟ في سومي كتساوي موان جي تي سومي بلس في زيرو كتساوي زيرو. غنجيب من هنايا شكون؟ تي سومي، اش غتخرج لك؟ هي في زيرو سور جي. زوج زوج زوج. اش غدير من بعد؟ غتغونبلاسي اخويا هنايا، غتغونبلاسيها هنايا. نعاود نشرح. انا جو شيرش اتيتود او سومي، شحال غيوصل الماكسيموم، شحال غيوصل في الماكسيموم، واش 2 متر ولا 3 متر ولا شحال غيوصل في الماكسيموم. شنو هو الماكسيموم ديال السيول حنا؟ الماكسيموم ديالو هو انه خاصو يوقف بريسكومون، ما غتبانش لك انت، حيت ملي كنلوحو السيلو هكا نورمالمون تيوقف عاد كيعاود يهبط، انت شي ما كيبانش حيت كيتم موفمون الزربه. دونك هذاك الفيتاس الانستون او سومي تكون كتساوي زيرو. انا باغي لاتيتود او سومي، شحال غيقطع من المترو، شحال غيوصل. اش كندير؟ كنمشي ايكواسيون اوفير دو موفمون، كنحسبو زيت سومي. دونك اي تي غنعوضو تي سومي، ما يمكنش ندير ابليكاسيون نيميريك. سيبوزون كو في زيرو عندنا هي شكون؟ هي 2 متر بار سكوند مثلا، يعني كلشي عندك الا تي سومي. اش غيولي عندك مشكل فاياش تي سومي؟ غنمشيو نقلبو عليه منين؟ من في سومي. خدينا ليكواسيون اوفير دو فيتاس حطيناها او سومي، ساشون كو في سومي كتساوي زيرو، جبت من هنا تي سومي غنعوضها هنايا. هادو هما لي دو كيسيون بوسيبل في هاد الكود. واو.